انطيني كلمة بغدادية قديمة. يعني الصراحة هي أكثر كلمة، يعني شلون نقول، بغدادية وما زلنا نستخدمها احنا لحد الآن، اللي هي أغاتي. حنقباس، يعني الولد المؤذي، الرجل المؤذي، ماكو يقولون عنه حنقباس. شقاوة أو شقاوات المحلة أو الدربونة. شنو الشقاوات؟ الشقاوات هم الناس اللي كانوا بوقتها أشقياء المحلة، وشلون نقول مرتب. مرتب وشباب نفس الوقت، وما يضيع حق المنطقة. عشتوا. عشتوا. عشتوا، يعني هاي كلمة يعني تصير بين شو اسمه العوائل وهذه كلها. يعني عشتوا. عاشت ايدك. عاشت ايدك، رحم الله والديك. انطيني كلمة بغدادية قديمة. والله انه هواي كلمات، يعني لان مثل ما تعرفون والناس تعرف، العراق خصوصا بغداد متنوعه، طوائف وقوميات واديان، ويعني مثلا اذا نرجع للخمسينات.